السلام عليكم بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هاني؟ نتمنى يا ربي نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. جيتكم فيديو جديد ونهار جديد البنات. كدايرين مع رمضان؟ فين وصلتوا؟ نتمنى يا ربي يكونوا بخير وعلى خير، وان شاء الله مبقى فيه والو البنات. بقات 15 يوم، اليوم 15 ان شاء الله، 15 ما بقى والو، بقات 15 يوم. الله يرجع الصحة والسلامة وطول العمر يا ربي، وباش تمنيتوا البنات نتوما وليداتكم. هذا اللي كان البنات. الحمد لله الايام كطير وسبحان الله كاع ما حسينا به حتى شي حاجة الصراحة، داز زوين. زعما صراحة الحمد لله، اللهم لك الحمد. كما شفتوا البنات، هنا جيتكم بفيديو جديد ونهار جديد. كما شفتوا، نبداو بسم الله على بركة الله. كما شفتوا البنات، بديت معكم من الحريره، هكا كنصور لكم. المهم ما كنغبرش عليكم وصافي. كما شفتوا هنايا البنات، نصبت معكم الحريره ودزت انا كما شفتوا عجنت في الاول الرغيفات ديالي، عجنتهم وصافي، ودزت هنا كنصايب معكم الحشوه. الحشوه البنات درت فيها بنات كما شفتوا، درت خيزو، القرعه، الكروم، البصله، شحرت داكشي كلشي مع بعضياتو. درت عفوا صافي هادشي اللي درت. الطون خليته البنات صراحة ما درت فيها حتى شي حاجة، لا اللحم لا طون لا حتى شي حاجة، خليتها هكاك. درت العطريه كاملة، درت البزار، سكينجبير، الخرقوم، القزبر ومعدنوس، ودرت واحد شوية la sauce soja، زدت الزيتون، الملحة على حسب الذوق. المهم البنات خليكم مع الفيديو. هذه فالي هذه فالي. إيكوس إيكوس. ايوا صافي البنات، انا رجعت معكم. كما شفتوا الرغيفات ديالي طابو، الحريره حتى هي دورتها كما شفتوا. كاين شي لقطات والله البنات سمحوا لي كاع ما كنلقاهمش. صافي البنات، انا من بعد ما فطرنا وصراحة هادشي راه البنات كله كنديرو رهيب باش الفيديو كننظمو لكم، كيجي الفيديو باش يجي هكا مزيان. قلت لكم البنات هنا دزت مباشرة البنات ندير معكم ال flan. هنا البنات عندي يطرد الحليب وصافي، ودرت عليه هذوك ديال ال flan ديال الشينوا، ودرت ديال ال flan هو ديال الحامض، حتى هو صراحة كيعطي واحد النكهة زوينة، كتجي صراحة زوينة. هنا ودرت كريم هذاك ديال الكراميل ديال باش كيجي هكا معسل، حاجة حلو. هو من الاحسن ما ديروش البنات باش ما يجيكمش حلو بزاف. ايوا صافي الغزالات، اليوم شاركت معكم الفيديو ونتمنى يعجبكم، ونتمنى يكون خفيف ظريف على قلوبكم، وما تنساونيش البنات من ال like ديالكم. شكرا لكم بزاف بزاف. وايوا هذا اللي كان البنات. المهم نتمنى يعجبكم هذا الفيديو اللي درت معاكم. صافي كما شفتوا دابا كنعمر هاد الكويسين هادو، غنخليهم تيدفاو وندخلهم للثلاجه. صراحة هادو درتهم للسحور، ماشي زعما ماشي للعشاء ولا، درتهم للسحور ولا ياخذ كاسو. ايوا صافي هذا اللي كان. المهم تهلاو فراسكم، السلام عليكم.